اخاف احكي يقتلوني، اخاف امشي يقتلوني، اخاف قمت اخلي راسي على المخدة ببيتي ويطبون علي يقتلوني. ترى احنا مو احياء، لا بس اشكال. احنا قتلونا، احنا قتلونا من زمان. قلت لك انا عندي 5 شهادات واشتغل حمال، من اللي يرضى؟ هم من امه ما جانا ترى غريب، بس هم نفسهم اللي كانوا حرامية في ذلك الزمن البائد، زين، وانهزموا خارج العراق، اجوي صاروا عمالقة الحرامية. هي نفس المسألة ابني نفس المسألة، هم اللي قتلوك وقتلوني. ترى احنا مو احياء، لا بس اشكال. احنا قتلونا من زمان. قلت لك انا عندي 5 شهادات واشتغل حمال، من اللي يرضى؟ اكبر برلماني بالعراق خليه يقول عندي شهادتين من شهادات، هي الشاعر هيثم الصبيحاوي. عالي هندسة عسكرية من تونس، وخريج حقوق من جامعه الملكة عالية، ومن ال10 الاوائل على دور 67 كوماندوس بليبيا، والاول على دورتي بالعراق بعلم الباراسايكولوجيا، والاول على دورتي بالعراق ايضا بالعلم الارتقائي على وسمو الروحي. اشتغل حمال؟ شلون الدفن يصير؟ يعني عبالك يدفنون الجسد فقط؟ لا يا ابني، لا، احنا مدفونين بالحياة. اسفي على العراق، اسفي على العراق.